السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طريقة إنشاء قناة على التليجرام، طريقة إضافة مشرف لقناة التليجرام. في البداية راح نروح على التليجرام، في عند الخيار اللي فوق الكاميرا اللي مثل القلم، بضغط عليه. راح اختار انشاء قناة، قناة جديدة. راح اضغط على زر انشاء قناة. هون اسم القناة، راح اكتب اسم القناة، مثال عروس بيروت الموسم الأول. راح اضغط على الخيار الصح. هلأ هون ممكن أنا أختار قناة خاصة أو قناة عامة. قناة خاصة بس أنا بعرفها واللي بعطيهم الرابط، قناة عامة للجميع. طيب راح أعطيه صح وراح تابع. هون إضافة مشتركين للقناة، راح أختار مثلا نضيف أي واحد. طيب مثال أنا راح أختار حسابي الثاني وراح أعمل له إضافة، راح أضغط على السهم وهيك بيكون انضاف للقناة. هلأ هاي القناة هي المشتركون، مثلا موجود حسابي الأول وحسابي الثاني. ممكن أنا أغير رتبته وأعطيه مثلا ترقية، راح أعطيه إنه إضافة مشرفين جدد وراح أعطيه صح. هيك صار عندي مشرف. الآن المشتركون 2، المشرفون كمان 2، لأنه صار الحساب الثاني الخاص بي مشرف. هيك طريقة إضافة المشرف. هاي القناة ممكن أنا أدخل عليها، أدخل على الإعدادات، أدخل على نوع القناة. هون بيكون عندي الرابط الخاص بالقناة، ممكن أنا أنسخه أعطيه لأي صديق، أو ممكن أحولها لقناة عامة، يعني أي واحد ممكن يدخل عليها على القناة العامة. إن شاء الله يكون الشرح واضح. تحياتي للجميع، أخوكم أبو نجم.